اخلطي الأرز مع الماء لتحصلين على بشرة مشدودة مثل بشرة اليابانيات، بشرة تشع بالجمال، صافية خالية من التجاعيد. أقوى كولاجين طبيعي يشد البشرة ويفتح لون الجلد بالمكونات الطبيعية، يحفز إنتاج الكولاجين في الجلد، يخلصك من الخطوط التعبيرية في الوجه، في الرقبة، حول الفم وتحت العين والجبهة. ضعي كوب من الأرز في وعاء، أضيفي إليه 2 أكواب من الماء الساخن جدا. أضيفي كوب من الحليب الساخن. الحليب غني باللاكتيك أسيد الذي يساعد في تفتيح الجلد ويرطبه. ضعي غطاء على الوعاء بنفس طريقتي في الفيديو. اتركيه طوال الليل في مكان دافئ وجاف، لا تضعيه في الثلاجة، ضعيه فقط في درجة حرارة الغرفة. بعد مرور 12 ساعة ستتحصلين على هذا المزيج. اخلطي المزيج جيدا واهرسيه في الخلاط الكهربائي. بعد ذلك ضعيه في وعاء. بعد ذلك قومي بتصفيته في مصفاة بنفس طريقتي. أضيفي الفيتامين سي سواء البرتقال أو الليمون. إذا بشرتك تتحسس منها استبدليها بماء الورد. اعصري القليل من عصير الليمون على مزيج الأرز المكافح للشيخوخة. هذا المزيج يفتح اللون بجدارة. ضعيه في قدر الطبخ ثم اطبخيه على نار هادئة. اخلطي المكونات أثناء طبخها بنفس طريقتي. بعد ذلك ضعيه في وعاء. أضيفي إليه الزيوت التالية: زيت اللوز الحلو يمكنك استبداله بزيت الورد أو زيت الجوجوبا أو زيت جوز الهند. أضيفي كبسولات الفيتامين ه أو زيت الفيتامين ه لأنها مادة حافظة. اخلطي جيدا. بعد ذلك أضيفي زيت الجليسيرين 3 ملاعق أو الجليسيرين. أضيفي 3 ملاعق كبيرة من جل الألوفيرا. يمكنك استبدالها بجل بذور الكتان. اخلطي جيدا حتى تتحصلين على كريم صالح للاستعمال أسبوعين. ضعيه في الثلاجة طبعا. كل مساء قبل الذهاب إلى النوم نظفي البشرة من الشوائب والمكياج وطبقي هذا الكريم على الوجه والرقبة مساج إلى أن يختفي تماما، ثم رطبي البشرة بزيت اللوز أو الكريم المرطب الخاص بك. اتركيه طوال الليل. في الصباح اغسلي البشرة ورطبيها. الطريقة الثانية في استعماله: كل يوم طبقيه على الوجه والرقبة واتركيه 60 دقيقة. بعد ذلك اغسلي البشرة ورطبيها. يستعمل هذا الكريم يوميا، سيمنحك بشرة خالية من التجاعيد، مشرقة وتشع بالجمال، يشد الوجه بطريقة رهيبة، يزيل النمش والبقع البنية.